لي يا ست الكل، مرات اخويا ما تحرمش منك ابدا. تسلمي لي. ايه ده؟ ايه يا ياسر، تعالى يا اخي، والله بقالي ساعتين مستنيك. بقالك ساعتين هنا في البيت؟ شفت بقى موعدك زفت. قاعد مستنيني؟ ايه؟ ازاي تدخليه بيتي وانا مش موجود فيه؟ ياس في ايه؟ رد على سؤالي، ازاي تدخلي اخويا بيتي وانا مش موجود فيه؟ ياس بتزعق كده ليه؟ بزعق كده ليه؟ انت لسه شفت زعيق؟ هو انت مفكره ايه؟ ازاي تسمحي له انه يدخل البيت وانا مش موجود فيه؟ العيب مش عليه لوحده، العيب عليك انت كمان، واحنا حسابنا مع بعض بعدين. يا ابني انت اتجننت، ده زي اختي برضه. واديك قلت زي اختك لكن مش اختك، فما يصحش تدخل البيت اخوك وهو مش موجود فيه، ما يصحش، ده لو انت بتفهم في الاصول. هدي كده؟ ايه يا ياسر؟ ما تجيش البيت ده تاني، حتى لو هتفضل قاعد على القهوه في الشارع ما تطلعوش طول ما انا مش موجود فيه. يلا اتفضل اطلع بره.